بشوية باش يسالها. يا ربي يا ربي، بسم الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. يا شعب تونس احكي معاكم من اليمين لليسار. يلي تعرفوني كلكم وفما كل تعرفوني يا جماعة التجمع ولا النقابة ولا حي بن خلدون ولا أي واحد يعرفني. أنا واحدة من الناس كنت بنت التجمع. خويا هذا من جماعة الدعوة والتبليغ، لا عنده انتماء حزبي لا عنده حد شيء. اليوم لطفي قلال في مونبليزير يسكن. اسألوا عليه أي إنسان المتبرج، اسأل عليه أي إنسان اللي يسكن، اسأل عليه أي إنسان اللي يصلي، وعملته طيبة مع الناس الكل. العالم الكل يحبه، العالم الكل يحبه، الداخلية الكل تعرفه، يعطيوه التأشيرة ويثقوا فيه. يا الله يقتلوه اليوم ماشي يصلي، يترصدوا له بعد الدار، يترصدوا له بعد الدار ويضربوه بالسكين. شكون الارهابي هذا؟ علاش؟ على خاطر يمثل لحية الرسول. مدام سامحني بالله، على خاطر يمثل لحية الإسلام. عليه يا مخياني، علاش عمل لكم شيخ لطفي قلال؟ ايش عمل لكم؟ ايش عمل لكم؟ الله ينوركم، ايش عمل لكم؟ خافوا يا ولادي من نهار اخر، راهي الدنيا ذي فانية، راهو اللي ماشي راهي الدنيا كل ما يدام منها حتى شيرة. خاف لو ما تجي ما بين يدين ربي باش يسلك. مدام بأي ذنب قتلت هذه؟ بأي ذنب؟ على خاطر حبت الله ورسوله، بأي ذنب؟ يا أخي باش نوجهولك بالله جملة من الأسرة، إن كان ما تراش مانع تنجم تجاوبنا عليهم. سمعنا منذ قليل أنه معناتها الشهيد لطفي هذا معناتها محسوب على السلفية ولذلك تم اغتياله. عنده علاقة بالسلفية ولا؟ نحبوا نعرفوا المصدر الموثوق. والله لا عنده، لا هما توا كي راوه يعرفوه عنده علاقة ولا يعرفوه، وتعرف شكون ولد عمته. انت تحب انت؟ لا هو باش نقول لهم ولد عمته كان يا سيدي علي الطرابلسي، ما هو يكونش من ليلى، اما كان والي في سليانه والي في ريانه والي، تعرفوا هذا ولد عمته. باش يوريلك خويا لا سلفي ولا حد شيء، اسالوا ولد عمته اللي يعرفوه الوزراء الكل، يعرفوا قائد باجي السبسي علي الطرابلسي، يعرفوا اي انسان في الوزارة. سؤال ثاني، يعرفوه، يقول لهم شكون وخاله ولد خالك هذا شنو ينتمي. خويا من جماعة الدعوة والتبليغ، يخرج في سبيل الله، يقعد في تونس ينصر الدعوة، لا يدخل في سياسة ولا يحب سياسة ولا يحب الا نصره الله. سؤال ثاني باختصار قاعدين نصور، انت لما اتصلت بلجنه الاعلام في اعتصام الاحرار لتطهير اعلام العار، اتصلت بينا وكنا معناتها انتقلنا امام مقر التلفزة لهنا، معناتها وقام عون امن معناتها بالاتصال بالادارة نتاعهم. قداش عندك من يتسنى بعد ما مشينا نحن لتوك؟ والله العظيم انا استنيت، ونتمنى تستناني ما يطولش، نتمنى ما حشيش انا بكاميرا بتصورني ولا حشيش. قداش عندنا؟ قداش توقيت؟ انا جيت، كان جاء حد اخر وخرجتوا له هذايا، حتى في لحظة، حتى واحدة اي انسان لقيتوها متبرجة من اي حزب كان، اللي هو يجري امور الدنيا، راك خرجتوا له تجري. اما كي عرفتوا ان انتوما ضميركم وعرفتوا ان انتوما معناتها مازلتوا ما تحبوش تواجهوا الحقيقة، قاعدين غاديكا بفلوسه هو بدمه هو، قاعدين غاديكا. قداش عنده؟ اكثر من نص ساعة توا، فما ساعة. انا ما نقولش حتى على الوقت، انا كلمة ياخذوها من عندي، لو تتحرك في قلوبكم بركة كلمة لا اله الا الله. لا اله الا الله، مش نقولوها نخدموا بها. لا اله الا الله قول وفعل، اخلو بها وحدي، لا اله الا الله ادخل بها قبري، لا اله الا الله تغفر بها ذنبي، لا اله الا الله القى بها ربي. لا تلقى بها لا علماني ولا يساري ولا امك ولا ابوك، تلقى بها ربي. عليه باي ذنب ذي قتل؟ جيبوا لي دليل. ما تحبوا الارهاب، شكون هذا؟ ارهاب. وقتاش تمت؟ شكون اللي قتلوا؟ شكون اللي قتلوا؟ وقتاش تمت؟ اليوم لحد اليوم في صلاة الفجر خرج من قدام داره، ترصدوا له بالكرهبة لحد 11 مارس قدام داره، مشيو صوروا، الله اعلم الخليط ما عادش فيه، فما اللي شاهد فما اللي ما يعرفش، اما قدام داره مشيو يشوفوا الدم في الباب، الروح تنطر دخل داره وترماه في الفيراندا، الدم في الحيط ما تشوفش عليه يا الله. علاه؟ هذا سؤالي اللي محيرني، علاه؟ علاه شنو تحب؟ انا جيت علاش؟ انا جيت مش باش ناخذ حتى حق خويا، لا ماني طالبه شيء. انا خويا هنيئا له ونزغرت على خويا، نزغرت. اما خسارة اللي بيع دنيته بعرض من الدنيا، اما خسارة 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 والف خسارة. والله هذا شو نقول، وكلمه واحدة نحب نقولها، البلاد هذه تقعد دولة اسلامية باذن الله. حب من حب، كره من كره، حب من حب، كره من كره، ونكونوا كل يد واحدة، الكل يد واحدة. خاطر اللي يعمل العملة هذه في الشيخ لطفي قلال لا عنده لا دين لا ملة، لا عنده لا دين لا ملة. اللي يعمل الضربة في الشيخ لطفي قلال اسألوا عليه اللي تحب، اسألوا عليه اللي تحب. ولد عمته كان مسؤول في تونس، يعرفوا بن علي ويعرفوه الوزراء ويعرفوه الناس الكل. يجيبوه علي الطرابلسي ويقولوا له شكون لطفي قلال هذايا، دا يقول لهم شكون ولد خاله اللي هو في وقت بن علي حرموه حتى باش يتلفنوا ويكلموا حتى بالتليفون باش يخدموا دينهم وباش يخدموا الدنيا نتاعهم هذيا. في الاخر اغزر ربي اش عمل، شوف ربي اش عمل في لحظة، كن فيكون كما في لحظة نجم يزلزلها تحت اقدامنا. يا ولادي خافوا، راهو ربي عطانا فرصة وعطانا عمر مش باش نعيشوا ونتمتعوا، راهو عطانا عمر باش النهار اخر يسلنا فيه. وين وفيتوا عمركم؟ وين ضيعتوا مالكم؟ فاش عملتوا افعالكم؟ يا الله، وهذا شنو نقول وتدعوا.